بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أهلا وسهلا بالمتتبعات الحلوات. وصفة اليوم رشتة بالمرقة بيضة، رشتة باللفت، رشتة كما معروفة. نبدأ مع بعضنا بسم الله. عندنا مغرفة تاع مارغرين نذوبوها مليح، ولا زبدة ولا زيت كما تحبوا. ومن بعد نحكمو الدجاج تاعنا، الدجاج المتوفر عندنا، نحمروه، نحطوه هكذا، نحمروه مليح مليح على النار حتى يبدا ياخذ هذاك اللون، يتغير اللون تاعو. نحمروه مع الزبدة. هنا جبت الرشته تاعي ماشي جاية كيما مولفه نشوفها، شغل تكون مطلوقه هكا، هذه جاية بالسميد، مخدومة بالسميد. عندنا هنا الدجاج نحمروه مليح مليح. عندنا حبه بصله كبيرة نكسوها مع حبه خردله مع عود تاع قرفه، ونحاولوا نخلطوا مليح حتى ندوب هذيك البصله والدجاج ياخذ لون بني كيما رانا نشوفو كامل. المرقه تاعها مرقه بيضاء، ما تحتاجش بزاف، ما فيهاش مكونات بزاف، ماشي كيما المرقه الحمراء. ثم سيدتي العزيزة، سيدتي الكريمة، واش نزيدو نديرو؟ عندنا مغرفه كبيرة تاع راس الحانوت مع مغرفه صغيرة تاع فلفل الكحل وشوية ملح، ملح كيما موالفين، مغرفه ماشي شوية ملح، مغرفه، نص مغرفه تاع مغرفه، نص مغرفه تاع ملح. نمرقو بالماء عندنا حتى يتغطى علين هذاك اللحم. والى كان غاشي كبير دار العائلة نزيدو، نقعدو غير نزيدو في الماء حتى تسماط. لا لا، ما تبعونيش، مش هكا. المهم نرجعو، قلنا نمرقو مليح، ومن بعد واش نديرو؟ نغطيو عليها ونخليو هذاك الدجاج يطيب. هنا الخضرة تاعنا نحلوها في النص كي يطيب الدجاج، ومن بعد نرجع لها. هنا نكب كاس تاع الماء، خليها تشرب مليح باش تقدر تتفك لي ما حبتش تفك. نفورها تفويره الاولى بعد ما دزت لها كاس تاع الماء، ومن بعد انا ندير لها قريب 3 تفويرات، 3 تفويرات. هذه التفويره الاولى بالماء، التفويره الثانية نديرها بكاس تاع المرقه، نكون نحيتها déjà من المرقه تاعنا اللي طابت. هنايا راني فكها، هذه النوع تاعها زي خلاص مخدومة بالدقيق، ماشي كيما هذيك اللي تجيني طرية. هنا لحت الخضرة تاعي، انا راني درت الخضرة، انا حسب رايي لحت البطاطا. هي الرشته اصلا في العموم يديروا غير اللفت ويديروا الجريوات، بس انا حبيت نزيد البطاطا مع دار العائلة، لازم البطاطا، لازم نرضيو الاذواق كامل. هنا خليو هذه الخضرة هذه تزيد تطيب، طيب مليح، ونحي من هذه المرقه، نحي لها هنايا التفويره الثانية راني درت لها، زدت لها بالماء، قولي غير 3 4 تفويرات. هذا الكاس اللي راح نروح نمرق به هذيك الرشته تاعي اللي في التفويره الثانية. bien sûr راكم تقعدوا تنحيو كيما الكسكس. هنا حنحي هذه الخضرة كل، راح نحمرهم على جهة، ونرجع لهذه نقعد نفورها مرة على زوج على 3. وهذا ما كان، ما فيها والو، مش حاجة كبيرة. الرشته تجيني سهلة على الكسكس وعلى التلي وتليتلي هذاك المفور، يا الهي وش يديلي الوقت. هذه الرشته تجيني سهلة بزاف، surtout كي عاد تجي هكا واجدة، ما غير فيها غير تفور فرت. وهنا نزيدو كاس الاخر ونخلي كاس واحد باش نمرق به على الاخر، خلاص خلاص. وهذا ما كان كما راكم تشوفوا. هذه راني نحيت الخضرة ونحيت الدجاج وحنحمرهم الكل مع بعضهم، ونموتوا على الفلفل bien sûr، فلفل حار لازم ضروري، هذه اختيارية. هنايا بعد ما طابت وهاني حطيتها، ما درتش الحمص، نسيت باش نزيد الحمص. ان شاء الله في يوم من الايام نعاود نصورها بالحمص، نعاود نصورها لكم بالحمص. هذه هي. وهنا يزربوا فيا، هيا زربي حطينا. ما تنسونيش ب like وال share و comment.